انا والله الشيء اللي حيرني شاب خالد راح زعما يجيب عمره، راح للسعودية دار فيها عمره، الله الله غسل عظامه، وبعد داروا به اصحاب العمايم تاع السعودية، قالوا له الشاب خالد انت جيت لمكة، جيت درت عمره، انت شقيت. قالوا له والله دير لنا حفلة. قال لهم يا خوتي اني جيت نغسل عظامي ودرت عمره، يخلي كاش نهار ندير لكم حفلة. عطاوه كابا تاع دراهم، فاليزه تاع دراهم، حوالو عيني هاك صبح يغني هاك. سبحان الله، يعني دار عمره وجاب فيها كابا تاع دراهم.